سلام كمي حديركم كمي وعلكم كمي مشيكم بساعة قاصصركم عمل العالم اتركو خورات تخاتلتي نايف ريتوب انا زغابير مسجن سلامي كمتي سلام زلخو وسلام كتكونوا ناتمنخو مباركس نابزا فيديو خطاتين هلكم لايك شير سبسكرايب ناغوركم بتوعكم ما يفديني كلكم فتي لايك شير سبسكرايب ناغوركم اتتاعوني دمو بلبي يزمسجن مباركس نايلوم عنتي أدينا ويكعات حستنا دمو ناي ليلنا عليكس ناتم دسهالتي فقراتي خوخونا اسكي نايلوم عنتي تحستو يعني اشتي كسمعكم مو حسابنا خنهبل لعنا كلنا مالتيو أنا هم يقول عيني كي تفقني بتفقات كي خوتي بتفقات كم عدد بتفقات كي خوتي سمعنا بتفقات كي أنا ما حد قاعد أسألك أنت حسب بتفقاتي وتيكا እና አሌክስ ብጣዕሚ ተጣዒሱ ማለት እዩ ምክንያቱ ሊሊ ብሙከራ ፕሮሰስ ብጣዕሚ ተጣዒሱ ኣብ ዝሓለፈ ከምኡ ዓይነት እቅድ ከም ዘይነበራ ሕጂ ደሞ ኣብዚ ሰሙን እዚ ብምፍልላዮም ላውዚ ፕሮሰስ ንምሙኳር ስለዝበቅዐት ንሱ ደሞ ንምንታይ እያ ኣብዚ ሰሙን እዚ ከምዚ ስለዝኾና ንምንታይ ትዕግስቲ ዘይትገብር ንምንታይ ዓቕሊ ንኩሉ ፅቡቅ እዩ ትዕግስቲ ንኩሉ ፅቡቅ እዩና ንምንታይ እያ ገለሉ ብጣዕሚ ተጣዒሱ ማለት እዩ እና እስኪ ንቀፅር ክብራት ቤተሰብ أنا دس يدني نبر له حزرة كده فنك إحنا ورا التايم موديل خاص لا أنا من بيجي ما عايز أقول لك أتقن مكرة سيتولى أنا በቃ ህይወቴ ኣብዚ ህስዕ ዘለኹ ብጣዕሚ ደስተኛ እየ ዘለኹና ኣይትጫወጥቀኒ ኣይትደውልለይ ኢላ ሞሊሳትሉ ማለት እዩ ምክንያቱ በቃ ኣነሲ ኣብዚ ሰዓትስ በቃ ንሱ ተጣዒሱ ይቅርታ ክብላ ይፅዕርሎ ንሳ ደሞ በቃ ንምንታይ ኢላ ሕዚ ክኸቢላ ሒዛትላ ማለት እዩ እና ብጣዕሚ ዝገርም እዩ ናይ ሎማዓንቲ ለለ ማለት እዩ ኩራት ቤተሰብ شميك تلوني أنا اللي كاسخك هذا بس تخندي لمن كتوعي خني أنا ما قدي فكك خفي حزير خني يعدني تقاقي خوا يغرى لي هذا سين تطيع عننا رأس بتشاري بزعات براسس تزارة دي خانا قدي فا كبدي تبرس لك تقول دي خان تتزوعي خان خلني كي هيكلني كوزن أنتك تقول من دلو هيكلني هاي من كتبك ملسي زيك أنا نيم كتب دس هذا كذا تدلي خا قدجم تدلي خا قدجم رأي من كتب كم زي جمر فريد كيف هاي من كتب ناس لنا كم جمر زي مجمر كم زي جمر فريد هاي بزم كتب سلام كورات حواتي رأيو بقى مالت حساب نصر كوينلنا يوم مخنياتو كل نجار أبيد كسر زخانة أو ده كنا تخيل الخين منتاي إلوا مالتيو نقوم أخووني أي مخالين مخنياتو أن حناسي كنا الرادة نخيلنا حنا لو زلنا يهوت كن ملس نخيلنا أنا منتاي تعجزتن عقلا زي تجبري قدميو قد زي نمركويك عتل من زي نمركي أو زهزجين لمنتايكم زجير كيلو بتعمي تتعيسو مالتيو يقرت على حتى دمو فيهم من نابليو بزقص الفيديو بتعمي دستنياتات كينو ناس حقوقهم مزو بعلت ملت تسفاية بتعمي اللي بتعمي أسمعتني خوينا زلا أو زي هالساعات مالتيو بقدمي مويتا كتب هالنير هالخانة من تاي دنقص إلكا أيدول كاللين قلي إعلاتو نسو دمو نو أنسي ولا أيدول الكمبر حميمة تدناقيصة حميمة فيديو ون سريح تناقي رأي مالتيو سلازي اتي نأخذ سمعكس نأيو ون تسمعينيو نعلم أنم أنا إذا قربك منم أكل زقربك يلانيلو بطعمي تتعيسو خمز خانة حساو تناقيرو مالتيو خورات حواتي اسكي نغطل كنت زارة كيف عطل اللي خنان كم دس لك تخون اللي أنا سيكون كل شيء نزعتي كتزارت هاي كتسمعك تزيكوين بمتخيلة طلعني جيري ولا سلا ناتكلم أيودا اللي غنيا مهندس أنا زي خالص مسكين لينشار مهندس تحت خبزيت الخم قال ما خلص مسكين هو بدم من أسف مسكين شرب هو أي زر تزر كيت هاي تحزبني
እና ኸውራት ሕዋተይ ብጣዕሚ ተናዲዳ ኣጋመጠረሹን ሱርግዕ ኢሉ ከረዳኣ ሓሳቡ መንኪሮ ነይሩ ንሳ ደሞ በቃ ብቲ ዝሓለፈ ዝቐነይዎ ኩነታት ኩሉ ነገር ስምዕተኛ ኮይና ምንም ክትረድኦ ኣይከኣለትን ሶኢላ እያ ሓሳባ ተይገለፀት ሓገዲፋቶ ኸይዳ ማለት እዩ ግን ከምኡ ክኸውን ኣይነበረን ምክንያቱ ፍቕሪ ትዕግስቲ ሓትት እዩ ምርድዳእ ክህልለዎ ግድን እዩ ክትጋጨ ግድን እዩ ክትበኣስ ግድን እዩ በቃ ብሓደስካ ዘለኻ ሰዓት ኩሉ ነገር ስለለ እዩ ወለድናስ ተይተባኣሱ ወይ ተይተኳረዩ ሓሊፎም ኮይኖም ግን ደሞ ኣንሕና ለኩሉ ነገር በቃ ታይስ ምክንኮን የብልናን ቀልጠፍቲ ወሰንቲ ክንከውን የብልናን ኣብ ልውሰን ክንወስን ኣለና ግን ደሞ ኣብ ዘይውሰን ደሞ ክንወስን የብልናን ምክንያቱ እዚ ናይ ህይወት ጉዳይ ስለ ዝኾነ ተረጋጊዕኺ ክትገብሩ የለክ ዛንቤይቲ ንስኻቶም ብዙሕ ነገር ሕሊፍኩም ኢኹም ብዙሕ ነገር ከይድኩም ኢኹም ኣንሕና ንምኽረኩም ኣካላት ይኮንኩም እና ምርድዳእ ልመስልዎ የለን ማለት እዩ እስቲ ፍቅርኩም ይብዛሕና ወልቂ ከም ዝሓለፈ ናስሓቅኩም ፍሽኽና ወልኩም ክትመፅና በዓልቲ ሙሉእቲ ተስፋ እየ ማለት እዩ እና ተጋርዋይ ደሞ ላይክ ሸር ሳብስክራይብ እናገበርኩም ንሓፍትኩም ኣባራትዑኒ ክብለኩም ይፈቲ ላይክ ሸር ሳብስክራይብ እናገበርኩም እትተውዑን ደሞ ብልቢ እየ ዘመስግን ብዝቕፅል ደሞ ብኻሊእ ኣርእስቲ ብኻሊእ ቪድዮ እስካብ ንመፅእ ሰናይ ቅንያት ይኹነልኩም ኩራተይ ባይ ባይ